او شارع جهنم او حسب اللي يسموه اليابانيين. زين، احنا هنا ايش راح نسوي؟ راح نشوفكم الجانب المظلم من اليابان. شوف اخوان، هنا طبعا هو ممنوع التصوير، بس احنا راح نجازف لخاطركم ونصور. هنا اشكال اكو، يعني شو تريد انت، مثل ما يقول كله منكر. هذا مال مشروبات ومال كلهم سكرانين ذولا جوا، ما نقدر نطب. خلينا نطب لخاطركم. كلهم سكرانين، افلت. وهاي الاماكن في اليابان، طبعا الساعة 12 بالليل. شوف هنا جوا، هاي هنا كفار يجون يشربون يستمتعون ما اعرف شنو ويرجعون. طبعا هاي حارات يابانية قديمه، هاي كلها شرب هنا والعياذ بالله، منكر يعني. هذول اليابانيين هنا يشربون الخمر والعياذ بالله. شوفوا هذول شلون يحتسون، يحتسون الخمر جوا هاي بالبارات. هاي كلها هيك الاف المحلات مال الخمر والعياذ بالله، كلها هيك، كلها هاي منا منا كلها. يعني شصوركم 1 2 10 100 الف، شو ذني جوا كل يحتسن الخمر. شلون يصير لهم اجواء وكذا، تصعد فوق تنزل جوا. يعني قديم عمر هذا المحل، مثلا خلينا نقول 50 سنة يبيع خمر، يعني هم يفتخرون بهذا الشيء، يعني قديم قديم، هاي بارات قديمة. يعني المشكلة المكان هاي قدوته صغيرون، شلون محشوكين ذولا بي، حشك حشك حشك، هاك شوف حشك محشوكين، يعني مكان صغير. نبى شلون اجواء مسوي لهم، يعني مشكلة احنا تهنا. المشكلة هاي الحارات تتيه فيها، يعني انا تهت الصراحة، ما عندي لسه، راح اشغل ال GPS واشوف شلون شده، شلون اطلع من هنا، بعد ما اعرف شلون راح اطلع من هنا، هيك من هنا هيك، وين راح اروح ما اعرف. وهذا شارع جهنم. شوف هاي كلبة بينا ما ادري شو تريد. للامانة احنا بالشارع جت هاي كلبة بينا، قالت عندي مكان وكذا هاي، وتخلصنا من هاي الحمد لله، خلصنا من عندها كلبتنا. طبعا هاي يكلبون بيك يعني بالشارع، بس يشوفك تشلي بيك، تعال اشرب كذا. احنا عمي مسلمين ما نريد، الحمد لله احنا ما نوصل هاي المرحلة.